لو انت معتقد ان كرة القدم بتتلعب بالاقدام فقط فانت مخطئ تماما. ال90 دقيقة اللي بتشوفهم دول مجرد قشرة، لكن الحقيقة في الكواليس بتدار بالضغينة وتصفية الحسابات وبحرب باردة في الغرف المغلقة. في ريال مدريد حصل طلاق صامت بين الحرس القديم وفلسفة النادي، وفي برشلونة هانس فليك مش ساحر، ده عالم عبقري استعان بمتخصص نوم علشان يحول فريق مفلس لماكينة اعدام كروية. ايه حكاية فيروس ال100 يوم اللي دمر اتلتيكو مدريد، وليه العفياجي كاريراس هو البطل الحقيقي اللي انقذ رقبه اربلوا؟ حلقه النهارده هنقتحم فيها الغرف المغلقه وهنكشف التناقض بين الابتسامات الرسميه والواقع المرعب. ركز معايا ويلا بينا نبدا من كاتالونيا، حيث تحول الفقر الى نعمه. الكل فاكر ان برشلونه بيعتمد على الشباب علشان خزاينه فاضيه ومفيش فلوس، لكن الحقيقه مع هانس فليك مختلفه تماما، لان ده سيستم قائم على الكفاءه المطلقه. فليك مش بس دربهم، فليك بيبرمجهم. ضم مختص نوم للجهاز الفني، والهدف مش ترفيهي، الهدف هو الاستشفاء العلمي. الرقابة الصارمة على ساعات النوم هي السر اللي خلى فريق شبابي يقدر يضغط 90 دقيقة بريتم بلاي ستيشن مرعب. شوف مارك كاسادو وانت تعرف ان ده مش لاعب طوارئ، ده عقل مدبر مدرب انه يحرك الفريق. وشوف مارك برنال، لاعب ارتكاز بمهام مهاجم، بيخترق وبيسجل بذكاء كمبيوتر مش طفل عنده 18 سنة. الارقام مرعبة، 62 هدف و107 فرصة محققة. دي مش كورة، دي ماكينة بتصنع 5 اهداف في كل ماتش. ومن النظام الالماني لفوضى العاصمه، في ريال مدريد الوضع بيغلي تحت السطح. في طلاق تام بين داني كارفاخال ممثل الحرس القديم والفارو البلوا ممثل المستقبل. ده مش زعل طبيعي، ده صراع نفوذ على هويه النادي. البلوا في موقعة فالنسيا قدم كوكتيل من الكوارث التكتيكيه، جولر جناح يمين وكامافينجا تايه بين مركزين وجونزالو بيدافع تحت كيليان امبابي. المنظومه كانت بتغرق، واللي انقذها العفياجي كاريراس، لاعب جيد وبيلعب في غير مركزه بس خد المخاطره وسجل هدف الانقاذ في وقت قاتل. كاريراس اثبت ان الروح الفرديه في ريال مدريد هي اللي بتغطي دايما على فشل النظام. بس لحد امتى العفياجي هيقدر يشيل شيله المدرب والاداره؟ في الجانب الاخر من العاصمه، اتلتيكو مدريد مصاب بلعنه المهاجم الاساسي صايم عن التهديف بقاله 100 يوم. ال100 يوم دول في لغه الكوره ظهر كامل، ده بلوك ذهني دمر ثقه الفريق كله، وسيميوني واقف عاجز قدام الازمه النفسيه دي. واخيرا نرجع لبرشلونه، بس المره دي في المكاتب. الكلام عن رحيل هانس فليك لو لابورتا خسر الانتخابات ده مجرد كارت انتخابي. الحقيقه ان هانس فليك جاي لبرشلونه الكيان، مش جاي لبرشلونه الشخص. لكن لابورتا بيلعبها صح، الاستاد الجديد هبه اقتصاديه، ونجاح هانس فليك متعه كرويه، وفتح منجم اللمسيه والعوده للاصول. كل ده بيقول ان لابورتا هو الثعلب اللي بيعرف يكسب حتى وهو على حافه الهويه، وعارف ان الجمهور بيشتري الحلم قبل الواقع. من الاخر يا جماعه، الكوره ما بقتش تتحسم في الملعب بس، بتتحسم في غرف النوم مع متخصص فليك وفي صراع الاجيال في مدريد. برشلونه هو عنوان المتعه لانه دمج العلم بالروح، اما ريال مدريد فلازم يحذر جدا. مبدأ الارتجال والفرديات مش هينفع كل مرة، ولو كسبوا الدوري بالمنظر ده هيبقى فعلا عجايب الدنيا 8. والسؤال لحضراتكم، تفتكروا روح مدريد هتقدر تصمد امام علم برشلونة للنهاية؟ وبس، اشوفكم في حلقات تانية كتير، وسلام.